نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: إن إبراهيم كان أمة. قال ابن مسعود: الأمة معلم الخير، أي كان معلما للخير يأتم به أهل الدنيا، وقد اجتمع فيه من الخصال الحميدة ما يجتمع في أمة. قال مجاهد: كان مؤمنا وحده والناس كلهم كفار. قال قتادة: ليس من أهل دين إلا يتولونه ويرضونه، قانتا لله مطيعا له. وقيل قائما بأوامر الله تعالى، حنيفا مسلما مستقيما على دين الإسلام. وقيل مخلصا ولم يكن من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه اختاره وهداه إلى صراط مستقيم، أي إلى دين الحق. وآتيناه في الدنيا حسنة، يعني الرسالة والخلة. وقيل لسان الصدق والثناء الحسن. وقال مقاتل بن حيان: يعني الصلوات في قول هذه الأمة: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. وقيل أولادا أبرارا على الكبر. وقيل القبول العامة في جميع الأمم، وإنه في الآخرة لمن القبول. وقيل القبول. وقيل القبول العام في جميع الأمم، وإنه في الآخرة لمن الصالحين مع آبائه الصالحين في الجنة. وفي الآية تقديم وتأخير، مجازه وآتيناه في الدنيا والآخرة حسنة وإنه لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك يا محمد أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا حاجا مسلما وما كان من المشركين. وقال أهل الأصول: كان النبي صلى الله عليه وسلم مأمورا بشريعة إبراهيم إلا ما نسخ في شريعته، وما لم ينسخ سار شرعا له. قوله تعالى: إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، قيل معناه إنما جعل السبت لعنة على الذين اختلفوا فيه، أي خالفوا فيه. وقيل معناه ما فرض الله عليهم تعظيم السبت وتحريمه إلا على الذين اختلفوا فيه، أي خالفوا فيه. فقال قوم: هو أعظم الأيام، لأن الله تعالى فرغ من خلق الأشياء يوم الجمعة ثم سبت يوم السبت. وقال قوم: بل أعظم الأيام يوم الأحد، لأن الله تعالى ابتدأ فيه خلق الأشياء. نعم يأتي. نعم. وقال قوم: بل أعظم الأيام يوم الأحد، لأن الله تعالى ابتدأ فيه خلق الأشياء، فاختاروا تعظيم غير ما فرض الله عليهم، وقد افترض الله عليهم تعظيم يوم الجمعة. قال الكلبي: أمرهم موسى عليه السلام بالجمعة، فقال: تفرغوا لله في كل 7 أيام يوما، فاعبدوه يوم الجمعة ولا تعملوا فيه لصنعتكم، و6 أيام فاعبدوه يوم الجمعة ولا تعملوا فيه لصنعتكم، و6 أيام لصناعتكم، فأبوا وقالوا: لا نريد إلا اليوم الذي فرغ الله فيه من الخلق يوم السبت،
فجعل ذلك اليوم عليهم وشدد عليهم فيه. ثم جاءهم عيسى عليه السلام بيوم الجمعة فقالوا لا نريد أن يكون عيدهم بعد عيدنا، يعنون اليهود، فاتخذوا الأحد، فأعطى الله الجمعة هذه الأمة فقبلوها وبورك لهم فيها. أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمش الزيادي حدثنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان حدثنا أحمد بن يوسف السلمي أنبأنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن همام بن منبه قال حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نحن الآخرون السابقون يوم القيامة بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا وأوتيناه من بعدهم، فهذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه، فهدانا الله له، فهم لنا فيه تبع، فاليهود غدا والنصارى بعد غد. قال الله تعالى إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه. قال قتادة الذين اختلفوا فيه هم اليهود، استحله بعضهم وحرمه بعضهم، وإن ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. يثني الله سبحانه وتعالى على نبيه وخليله إمام الحنفاء ووالد الأنبياء إبراهيم الخليل عليه السلام بالثناء الجميل والأوصاف الحميدة الرشيدة، كما أثنى عليه في آيات أخر كقوله تعالى وإبراهيم الذي وفى، وقوله تعالى ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين، وقوله تعالى إن إبراهيم لحليم أواه منيب، وقوله تعالى ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا، وقوله تعالى وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم، وقوله تعالى واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا، وقوله تعالى ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين، وقوله تعالى واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار، قوله تعالى قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، إلى غير ذلك من الآيات الكثيرة في مدح هذا النبي الكريم خليل الرحمن عليه الصلاة والسلام. وفي هاتين الآيتين ذكر الله تعالى من أوصافه الكريمة 9 أوصاف عالية شريفة. الصفة الأولى أنه كان أمة، وقد ذكر في معنى أمة هنا أقوال أشهرها قولان، أحدها أن الأمة هو الذي يعلم الخير، قاله ابن مسعود والفراء وابن قتيبة، قال ابن مسعود والأمة المعلم للخير. وعن مالك قال ابن عمر الأمة الذي يعلم الناس دينهم. وقال الأعمش عن الحكم عن يحيى بن الجزار عن أبي العبيدين أنه جاء إلى عبد الله بن مسعود فقال أخبرني عن الأمة، فقال له الذي يعلم الناس الخير. وقال الشعبي حدثنا فروة بن نوفل الأشجعي قال ابن مسعود إن معاذا رضي الله عنه كان أمة قانتا لله حنيفا. قال فقلت في نفسي، يعني فروة بن نوفل
غلط أبو عبد الرحمن، إنما قال الله إن إبراهيم كان أمة، فقال أتدري ما الأمة وما القانت؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال الأمة الذي يعلم الناس الخير، والقانت المطيع لله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وكذلك كان معاذ معلما للخير ومطيعا لله ورسوله. والثاني من معاني الأمة أنه المؤمن وحده في زمانه. روي هذا المعنى عن الضحاك وعن ابن عباس، وقال مجاهد كذلك أمة وحده، يعني أنه لم يكن معه أحد مؤمن. والقانت هو المطيع لله ورسوله. قال مجاهد أيضا كان إبراهيم أمة، أي مؤمنا وحده والناس كلهم إذ ذاك كفار. والصفة الثانية من صفات هذا النبي الكريم التي ذكرها الله عز وجل في هذه الآية أو في هاتين الآيتين القنوت، أيضا قانتا لله. القانت هو القائم بما أمره الله تعالى به. قال ابن عباس رضي الله عنهما معنى القانت المطيع لله عز وجل. الصفة الثالثة التي من صفات هذا النبي الكريم أنه كان حنيفا، إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. والحنيف كما قال البغوي هنا كما مر معنا يعني مسلما مستقيما على دين الإسلام. والحنيف في اللغة من الألفاظ الأضداد التي تطلق على الاستقامة وعلى الميل. قال ابن منظور في لسان العرب، قال أبو زيد الحنيف المستقيم، وأنشد تعلم أن سيهديكم إلينا طريق لا يجور بكم حنيف، يعني مستقيم. وقال ابن عرفة في قوله تعالى بل ملة إبراهيم حنيفا، قد قيل إن الحنف الاستقامة، وإنما قيل للمائل الرجل أحنف تفاؤلا بالاستقامة. وهذا هو الذي يظهر أنه إنما ذكر تفاؤلا بالاستقامة، كما يقال للديغ سليم تفاؤلا بأنه سيسلم من هذه اللدغة، وكما تقول العرب للصحراء المهلكة مفازة تفاؤلا بأن ينجو من دخلها. وقال الجوهري الحنيف المسلم، وقد سمي المستقيم بذلك كما سمي الغراب أعور. وقال الفيروزابادي في القاموس المحيط الحنف محركة الاستقامة، فتفسير الحنيف بالمستقيم أولى من تفسيره بالمائل عن الشرك. فتفسير الحنيف بالمستقيم على التوحيد أولى من تفسيره بالمائل عن الشرك، لأن من استقام على التوحيد كان مائلا عن الشرك بلا شك. الصفة الرابعة من صفات هذا النبي الكريم التي ذكرها الله عز وجل في هاتين الآيتين أنه قوله تعالى فيه ولم يكن من المشركين، معناه أنه كان من الموحدين في صغره وكبره، كما ذكر الله عز وجل وقص علينا في كتابه من خبره، وهو صغير كان يجادل قومه على التوحيد وعلى إبطال الشرك. الصفة الخامسة الشكر لنعم الله عز وجل، وذلك في قوله تعالى عند قوله تعالى شاكرا لأنعمه، أي قائم بشكر نعم الله الكثيرة بالقلب وباللسان وبالجوارح. وسبق معنا في الدرس الماضي أن الأنعم جمع إيش؟ أحسنت عبد المجيد، جمع نعم وليس جمع نعمة، لأن لو كانت جمع نعمة تكون جمع قلة، وليس في نعم الله قلة، بل هي جمع نعم. كذلك هنا شاكرا لأنعمه الكثيرة وليست القليلة، فليس في نعم الله قلة، كما ذكر ابن قتيبة فيما مضى معنا في الدرس الماضي، قال إن النعم أنعم جمع نعم وليس جمع نعمة، وأخطأ، ليس الأنعم لا تجمع الفعلة لا تجمع على أفعل.
ذكر ابن قتيبة ذلك وذكرناه في الدرس الماضي. الصفة السادسة لهذا النبي الكريم خليل الرحمن عليه السلام قوله تعالى فيه اجتباه، فهو مجتبى ومصطفى عليه السلام. الاجتباء هو الاصطفاء، اصطفاء النبوة. والاجتباء هو أن تأخذ الشيء بالكلية، يعني تأخذه كاملا، يعني الله عز وجل اجتباه بكليته، وهو افتعال من جبيت، وأصله جمع الماء في الحوض، وتسمى الجابية لأنها تجمع الماء كله. الجابية تجمع الماء كله أو البركة. فالاجتباه يعني الله عز وجل اصطفاه للنبوة. الصفة السابعة قوله تعالى وهداه إلى صراط مستقيم. الهداية إلى توحيد الله عز وجل والدعوة إلى ذلك، فقد كان عليه السلام هاديا مهديا، وجادل قومه كما مر في قول الله عز وجل تلك حجتنا آتينا إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. الصفة الثامنة من صفات هذا النبي الكريم قوله تعالى وآتيناه في الدنيا حسنة. وقد ذكر في تفسيرها أقوال، أحدها أنها الذكر الحسن، ذكر الحسن إلى قيام الساعة، فلم يزل الناس يذكرونه عليه السلام بالذكر الحسن. هذا قاله ابن عباس. وقيل النبوة قاله الحسن، وقيل لسان الصدق كما دعا هو عليه السلام واجعل لي لسان صدق في الآخرين، قاله مجاهد. وقيل اجتماع الملل كلها على ولايته فهم يتولونه ويرضونه، قاله قتادة. وقيل إنها الصلاة عليه التي قرنها الله عز وجل بالصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم كما في التشهد، قاله مقاتل. وقيل الأولاد الأبرار الذين الله عز وجل جعل من نسلهم الأنبياء، فالله عز وجل آتاه رزقه على الكبر بولدين إسماعيل وإسحاق، ومنهما الأنبياء، فإسماعيل خرج منه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإسحاق خرج منه سائر أنبياء بني إسرائيل. الصفة التاسعة قوله وإنه في الآخرة لمن الصالحين، كما دعا بذلك هو ربه بقوله رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. ولما كان كل من اليهود والنصارى بل حتى المشركون يزعمون أنهم أتباع لإبراهيم عليه السلام، كذب الله قول جميعهم وأثبت لخليله البراءة من الشرك وأهله، كما قال تعالى لقد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. وكذب اليهود والنصارى الذين زعموا أن إبراهيم ينتمي إليهم، فقال تعالى ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وأبطل قولهم بالحجة العقلية، فقال تعالى يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. هم يزعمون أنه يتبعهم وهو قبلهم. وجعل أولى الناس به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والذين آمنوا معه، فقال تعالى إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. وقوله تعالى ولم يكن من المشركين بعد قوله حنيفا، ومعنى حنيفا أي مستقيما على التوحيد كما أسلفنا، هذا تأكيد آخر على براءة إبراهيم عليه السلام مما يدعيه المشركون من أنهم أتباعه في هذا الشرك
الذي هم عليه. وقد بلغ من ضلالهم أن صوروا إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام وهما يستقسمان الأزلام. وأين وضعوا هذه الصورة؟ في داخل الكعبة، افتراء على الله وافتراء على رسل الله، كما صح بذلك الخبر. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما فتح الله عليه مكة وفتحت الكعبة ورأى فيها تصاوير أشاح بوجهه صلى الله عليه وسلم، وكان مما رأى صورة إبراهيم وإسماعيل وهما يستقسمان الأزلام، فأمر بمحو هذه الصور وقال قاتلهم الله والله ما استقسم الأزلام قط، يعني إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام. وحذف النون في قوله تعالى ولم يكن حذف جائز في اللغة للتخفيف، وقد جاء في القرآن الحذف والإثبات، فالإثبات كما في قوله تعالى ولم أكن بدعائك ربي شقيا في ذكر زكريا عليه السلام، ولم أكن بدعائك ربي شقيا، فأثبتت النون هنا. وتحذف تخفيفا، قال ابن مالك ومن مضارع لكان منجزم تحذف نون وهو حذف ملتزم، يعني ليس حذفا واجبا بل جائزا، لكن اشترط في حذفها ألا يليها ساكن، فإن وليها ساكن لم تحذف هذه النون، كقوله تعالى لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين. أين الساكن الذي وليها؟ الألف، لم يكن الذين، فأثبتت النون. فهنا لم يكن قد وردت بالحذف وإيش الإثبات. ثم قال تعالى ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بين الله تعالى في هذه الآية أنه سبحانه أوحى إلى عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم أن يتبع ملة أبيه إبراهيم الخليل عليه السلام، وفي هذا دليل على علو منزلة الخليلين عليهما الصلاة والسلام. أما منزلة رسولنا صلى الله عليه وسلم وفضله على سائر الأنبياء والمرسلين فظاهر بين كالشمس في رابعة النهار، فإنه الرسول الخاتم والرسول للثقلين الإنس والجن، وله المقام المحمود يوم القيامة، وهو الشفاعة كبرى، الشفاعة يوم القيامة للفصل بين الخلائق، كما سبق معنا في الدرس الماضي عند تفسير قوله تعالى يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها. وأنه صلى الله عليه وسلم أول من يجوز الصراط، كما صح في ذلك الخبر الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فأكون أول من يجوز من الرسل بأمتي الصراط، وهو أول من ينشق عنه القبر، وأول شافع ومشفع، كما روى مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأول من ينشق عنه القبر، وأول شافع وأول مشفع، إلى غير ذلك من فضائله عليه الصلاة والسلام. وقد أمره ربه صلى الله عليه وسلم بالاقتداء والاهتداء بمن سبقه من الأنبياء الكرام عليهم أفضل الصلاة وأزكى التسليم، كما في قوله تعالى لما ذكر كوكبة من الأنبياء الكرام في سورة الأنعام قال في آخر الآية أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. وللشيخ العلامة عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله كلاما رصينا نافعا مفيدا عند تفسير هذه الآية، قال رحمه الله وقوله تعالى فبهداه مقتده أي امشي أيها الرسول الكريم خلف هؤلاء الأنبياء الأخيار واتبع ملتهم. وقد امتثل صلى الله عليه وسلم ما أمره به ربه سبحانه، فاهتدى بهدي الرسل قبله
فجمع كل كمال فيهم، فاجتمعت فيه فضائل وخصائص فاق بها جميع العالمين، فكان سيد المرسلين وإمام المتقين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. وبهذا الملحظ استدل بهذه الآية من استدل من الصحابة أن الرسول صلى الله عليه وسلم أفضل الرسل كلهم، يعني استنبط من هذه الآية أن الرسول أفضل الرسل بهذه الآية، فقد جمع فضائل الرسل جميعا، لأن الله عز وجل جعله آخرا وأمره بأن يقتدي بهؤلاء الرسل الكرام، فقال أولئك الذين هداهم الله، أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. وفي الأمر للرسول صلى الله عليه وسلم باتباع ملة إبراهيم عليه السلام في قوله تعالى ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا أعظم دليل على ارتفاع مكانة الخليل عليه السلام. فقد أشار العلماء إلى أن أشرف ما أوتي خليل الرحمن من الكرامة وأجل ما أوتي من النعمة أمر الله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باتباع ملته، فحتى فاق هذا الأمر كل ما مدح به هذا النبي الكريم خليل الرحمن عليه السلام. فيا لله كم تظهر لنا الآيات تلو الآيات عظيمة منزلة الرسول صلى الله عليه وسلم. حشرنا الله في زمرته وجعلنا من رفقته وسقانا من حوضه ومن يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. ثم قال تعالى إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. السبت هنا هو أحد أيام الأسبوع، وهذا اليوم الذي تعظمه اليهود، وهو اليوم الذي تعظمه اليهود، والله جل في علاه يفاضل بين الأيام والشهور، فيفضل أياما وشهورا لحكمة بالغة وعلم محيط. فمما عظمه الله عز وجل من الأيام يوم الجمعة، ولتفضيله أسباب جاءت في الأحاديث كثيرة، ومنها ما خرجه مسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه يدخل الجنة وفيه يخرج منها. كما جاء في الحديث أيضا أن يوم الجمعة سيد الأيام وأعظمها عند الله تعالى. وكذلك ورد أن فيه ساعة لا يسأل الله فيها العبد شيئا إلا أعطاه إياه. والعجيب أن تلك الساعة مذكورة في التوراة، فدل على فضل يوم الجمعة عند اليهود. فقد روى الإمام البغوي رحمه الله والنسائي عن أبي هريرة أنه قال خرجت إلى الطور فلقيت كعب الأحبار. كعب الأحبار هو كعب الحميري، كعب بن مات الحميري، تابعي أسلم في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وكان يهوديا يعني من أحبار اليهود، لذلك سمي كعب الأحبار. يقول خرجت إلى الطور فلقيت كعب الأحبار فجلست معه فحدثني عن التوراة وحدثته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان مما حدثته أن قلت له قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أهبط وفيه مات وفيه تيب عليه وفيه تقوم الساعة، وما من دابة إلا وهي مسيخة يوم الجمعة من حين تصبح حتى تطلع الشمس شفقا من الساعة إلا الجن والإنس. وفيه ساعة لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. قال كعب ذلك في كل سنة،
يعني هذه الساعة في كل سنة، ذلك في كل سنة يوم. فقلت، يعني أبو هريرة يقول فقلت بل في كل جمعة. قال فقرأ كعب التوراة، يعني رجع ينظر في التوراة فقال صدق رسول الله بل في كل جمعة. قال أبو هريرة ثم لقيت عبد الله بن سلام رضي الله عنه. عبد الله بن سلام تعلمون أنه من الصحابة ممن أسلم من اليهود الذين أسلموا. يقول فحدثته بمجلسي مع كعب الأحبار وما حدثته في يوم الجمعة. قال عبد الله بن سلام رضي الله عنه قد علمت أية ساعة هي، يعني موجود في التوراة هذا، هي آخر ساعة في يوم الجمعة. قال أبو هريرة وكيف تكون آخر ساعة في يوم الجمعة وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي وتلك ساعة لا يصلى فيها. شوف فقه أبي هريرة رضي الله عنه، انتبه لهذا. فقال عبد الله بن سلام ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم من جلس مجلسا ينتظر الصلاة فهو في صلاة حتى يصليها؟ قال أبو هريرة بلى. قال فهو كذلك. ولذلك كان السلف رضي الله عنهم الصحابة لا يخرجون من المسجد بعد العصر، يجلسون تحريا لهذه الساعة. فهذا اليوم يوم الجمعة من أيام الأسبوع هو يوم فاضل معظم عند الله تعالى، وخص به الرب الكريم المتفضل سبحانه هذه الأمة المحمدية، مع أنها جاءت آخرا، إلا أن الله عز وجل أضل من قبلنا عنه، أي عن هذا اليوم، ووكلهم إلى اختيارهم فاختاروا غيره. يعني هم يعلمون فضله لكن سبحان الله لم يوفقوا لاختياره، فاختارت اليهود يوم السبت، واختار النصارى الأحد، واختار لنا ربنا ومولانا يوم الجمعة، فلله الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، كما جاء في الصحيح عن أبي هريرة وحذيفة رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أضل الله عن الجمعة من كان قبلنا، فكان لليهود يوم السبت وكان للنصارى يوم الأحد، وجاء الله بنا فهدانا ليوم الجمعة فجعل الجمعة والسبت والأحد، وكذلك هم تبع لنا يوم القيامة. نحن الآخرون من أهل الدنيا الأولون يوم القيامة، المقضي لهم قبل الخلائق. فهذه من خصائص هذه الأمة ومن فضائلها ومما اختار الله لها، فقد اختار الله لها هذا اليوم يوم الجمعة. وكذلك حديث أبي هريرة في الصحيحين نحن الآخرون الأولون السابقون يوم القيامة، بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه، فهدانا الله له والناس لنا فيه تبع، اليهود غدا والنصارى بعد غد، يعني اليهود غدا يعني بعد الجمعة السبت، وبعد السبت الأحد، فاليهود السبت والأحد النصارى. وهذا الاختلاف عند اليهود والنصارى هو شأن معهود عنهم، حتى حذرنا رسولنا صلى الله عليه وسلم أن نسلك مسلكهم. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول دعوني ما تركتكم إنما أهلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. فقد كان اليهود والنصارى يختلفون على أنبيائهم ويكثرون من الجدال والمساءلة. وقد جاء في بعض الروايات أن موسى عليه السلام أمر اليهود بيوم الجمعة وأخبرهم بفضله على غيره من الأيام فجادلوا وقالوا إن السبت أفضل، وقالوا على الله قولا عظيما، قالوا إن الله أتم الخلق يوم الجمعة وفي السبت استراح، فيسمونه يوم الراحة. وهذا معنى ثبت يوم السبت، ثبت أو ثبت يوم السبت الذي سألت عنه أبو محمد.
أي وأنه استراح تعالى الله عما يقولون علوا عظيما يوم السبت، فاختاروا السبت وجادلوا نبيه، فاختاروا غير المختار ونسبوا النقص والعيب إلى الجبار سبحانه وتعالى. تعالى الله عما يقولون علوا عظيما. وقد قال الله عز وجل: ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب، تكذيبا لهم، وما مسنا من لغوب يعني من نصب وتعب. وقال جل وعلا: أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يخلق مثلهم بلى إنه على كل شيء قدير. ولا غرو أن يكون ذلك منهم، فقد قالوا سمعنا وعصينا. فلما حصل هذا الافتراء والتمرد على أمر الله ورسوله منهم، أوحى الله لنبيه أن دعهم وما اختاروا لأنفسهم، فوكلهم إلى أنفسهم. وكذلك النصارى عين لهم رسولهم عيسى عليه السلام يوم الجمعة وذكر لهم فضله، لكن جادلوا رسولهم وقالوا إن الأحد هو الأفضل، لأن الله بدأ به الخلق فاختاروه وضلوا عن الجمعة. وأمة النصارى كذلك لم يهتدوا بهدى الله، وابتدعوا أمورا من عند أنفسهم، كما قال الله عز وجل في شأنهم: ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم. وهدى الله هذه الأمة فاستجابت لأمر ربها وقبلت ما جاءها به رسولها صلى الله عليه وسلم، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فحظيت باختيار الله لها هذا اليوم العظيم، والله يخلق ما يشاء ويختار سبحانه. ومن هذه الآثار والأخبار نستفيد فائدة عظيمة أيها الإخوان، وهي أن دين الله وشرعه ليس بالرأي والاستحسان، كما قال علي رضي الله عنه وأرضاه: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفه. رواه الإمام أحمد والنسائي. وصدق رضي الله عنه. فالدين إنما يؤخذ من الوحيين الكتاب والسنة، فليس بالرأي. أما هؤلاء اليهود والنصارى فكانوا يعملون آراءهم وجادلوا أنبياءهم، فوكلهم الله إلى اختيارهم فاختاروا المفضول وتركوا الفاضل. وهدى الله هذه الأمة إلى الفاضل باستجابتها لأمر رسولها صلى الله عليه وسلم. وبعد هذا الاستطراد نعود إلى الآية التي نحن بصددها في قول الله عز وجل: إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله في هذه الآيات، هذه الآية وما سبقها، يبطل بها أقوال اليهود والنصارى والمشركين الذين زعم كل منهم أنهم أتباع لإبراهيم الخليل عليه السلام، فنفى الشرك عن خليله. وفي ذلك رد على من؟ على المشركين، مشركي قريش الذين يزعمون أنهم أتباع لإبراهيم. ثم أردف بنفي أن يكون أصحاب السبت اللي هم من؟ اليهود المخذولون الذين تركوا الفاضل إلى المفضول ونسبوا التعب والإعياء للرب الجليل سبحانه وتعالى. تعالى الله عما يقولون علوا عظيما. نفى أن يكونوا أتباعا للخليل إبراهيم عليه السلام، وهم قد خالفوا أمر نبيهم ونسبوا النقص إلى ربهم سبحانه. ولعل في هذا إشارة إلى أن إبراهيم عليه السلام لم يكن ليختار غير هذا اليوم، يعني إبراهيم هو يعني يعظم الجمعة، لم يكن ليختار غير هذا اليوم لفضله عند الله تعالى كما تقدم، فأتباعه هم الذين اختار الله لهم يوم الجمعة. ثم إن هذه الفرق التي زعمت اتباع إبراهيم وأنهم
أتباعه خالفت طريقه، فاختارت غير اليوم الذي اختاره الله عز وجل لأوليائه وأصفيائه من إبراهيم عليه السلام إلى محمد صلى الله عليه وسلم وأمته، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ونقف على قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إياك.